موسيقى عاوز أقرأ من رسالة بولوس الرسول إلى أهل غلاطية إصحاح 6 وآية 14 وأما من جهتي فحاش لي أن أفتخر إلا بصليب ربنا يسوع المسيح الذي به قد صلب العالم لي وأنا للعالم لأنه في المسيح يسوع ليس الختان ينفع شيئا ولا الغرلة بل الخليقة الجديدة فكل الذين يسلكون بحسب هذا القانون عليهم سلام ورحمة وعلى إسرائيل الله فيما بعد لا يجلب أحد علي أتعابا لأني حامل في جسدي سمات الرب يسوع نعمة ربنا يسوع المسيح مع روحكم أيها الإخوة آمين بصر الرسول بيكتب له غلاطية وفي غلاطية كنيسة أسسها في آسيا الصغرى اليوم هي تركية وهناك أسس عدة كنايس وبعد ما خدم بولوس الرسول كان في مؤمنين من الفرسيين من اليهود حطوا أحمال وأعباء على الناس فبولوس الرسول عم بدافع مش بس عن رسوليته بدافع عن هذه العقيدة بكل قوة وبكل شدة وعم بيتكلم عن هؤلاء الناس الذين يدعون أو دعاة التهويد أنه عم بخففوا من فكرة الصليب لألا يضطهدوا والكلمة موجودة طبعا في نفس الإصحاح بقول جميع الذين يريدون أن يعملوا منظرا حسنا في الجسد هؤلاء يلزمونكم أن تختتنوا لألا يضطهدوا لأجل صليب المسيح فقط لكن عم برد عليهم أنه عم بركزوا على علامات الجسد الخارجية بدون الجوهر وبيتكلم من خلال العمل الصليب أنه في المسيح يسوع لا الختان ينفع شيئا ولا الغرلة يعني الشخص الغير مختتن بل الخليقة الجديدة وهذه الخليقة بيتكلم عنها في إصحاح 3 آية 26 لأنكم جميعا أبناء الله بالإيمان بالمسيح يسوع لأن كلكم الذين اعتمدتم بالمسيح قد لبستم المسيح ليس يهودي ولا يوناني ليس عبد ولا حر ليس ذكر وأنثى لأنكم جميعا واحد في المسيح يسوع فإن كنتم للمسيح فأنتم إذا نسلوا إبراهيم وحسب الموعد ورثه فبولوس الرسول الصليب اللي كان يعتبر أداة عار بالنسبة لليهود أصبحت وسيلة افتخار للرسول بولوس الرسول بيتكلم وأما من جهاتي بالنسبة للي أنا حاش لي أن أفتخر إلا بصليب ربنا يسوع المسيح لي الذي به قد صلب العالم لي وأنا للعالم هل بولوس بيفتخر في خشبة؟ طبعا لا مع أنه الخشبة بيفتخر فيها كل المسيحيين لأنه الأداء اللي كانت وسيلة التعذيب وسيلة موت المسيح لكن بيفتخر طبعا لأنه عرف شخص الصليب عرف يسوع المسيح ومرارا بيتكلم عن شخصية يسوع المسيح بالمقارنة مع الناس اللي بتحاول تخلص أنفسها عن طريق الناموس عن طريق الاختتان عن طريق يعني خوفا من الاضطهاد خوفا من أنه يعلن مسيحيته أنه فعلا يفتخر في هذا الصليب اللي كان طبعا مثال الخزي والعار لكن أصبح هو الجوهر لأساس خدمة الرسول بولوس